السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في العروض ديال غدا الجمعة ان شاء الله 10 ماي. كاينه هاد ال glacière هادي اللي الثمن ديالها 120 درهم، وكاينه كذلك كبر منها هاد ال glacière الثمن ديالها 220 درهم. كاينه هاد ال parasol هادي حتى هي زوينة صراحة، تنفعنا للصيف، الثمن ديالها 550 درهم. وكاين كذلك هاد الطاولة هادي الثمن ديالها 350 درهم، كتطوى هادي. وكاينه كذلك هاد الدراجة الكهربائية الثمن ديالها 5000 درهم. وهنا البنات 870 درهم هاد اللعبة هادي. وهاد الصنيدلات هادو الثمن ديالهم 35 درهم. كاين كذلك هاد الآلة ديال الحلاقة الثمن ديالها 220 درهم. كنشكركم على المشاهدة ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله.